السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا ومتابعينا الكرام، صلوا وسلموا على سيدنا محمد. اعمل اشتراك، اعمل لايك، اعمل مشاركة، بس اهم حاجة تصلي على سيدنا محمد حبيبنا شفيع الأمة وكاشف الغمة محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انصر اخواتنا في غزة وفي السودان، اللهم انصر المسلمين في كل بقاع الأرض. اللهم عليك بكل طاغيا مدلسا رب العالمين. اللهم اجعلنا بكلمة الحق نورا لك يا رب العالمين. هنخش بقى في الموضوع كده اللي في ناس بتقابله، هو مش في كل الاماكن، في ناس بتقابله. يعني موضوع التشويش اصلا ما بيبقاش يعني حاجه مرتكزه او مقصد من هو يعني يعمل تشويش على الاطباق، لكن التشويش فعلا بيأثر جامد جدا على الاطباق وخصوصا طبق النايل سات. يعني واحد يقول لك مثلا في LNB او وايت باند او قطعه ضد التشويش فيه، بس دي ممكن تعمل لها 3 4، ممكن تعمل لها 2000 ومش موجوده اصلا. طب الحل ايه يا عم محمد؟ تنقل المكان بعيد خالص عن المكان، مكان التشويش، وغالبا ده بينجح. يعني الامر ده بينجح. لا اما بقى التشويش بقى لو قوي بقى ومغطي المكان ده، فده مشكلة تانية يعني بقى. فعليك ان انت بقى ايه، تتفرج على المكان. لما هتعمل حاجز، في الحاجز ده ممكن سيادتك بقى يوصل معاك ان انت تعمل سد. يعني انت فاهم انت الوضع عامل ازاي؟ يعني الحاجز بتاع التشويش ده ممكن يوصل معاك اللي انت تعمل سد، مش تشويش عادي، يعني تشويش مغطي بطريقه رهيبه. طب وقلب الاطباق ما عادش بتجيب كفاءه. قلب الاطباق الصراحه مش حل اصلا للموضوع اصلا يعني. وغالبا ممكن على تردد، وغالبا ممكن على كذا تردد. ما دام بيشتغل في مناطق يبقى في حاجه اسمها تشويش على طول، ده بيظهر في بعض الترددات، وده الفن اللي بيبقى عارفها اكتر. طبعا غيرنا القطع، ممكن في مرحلة تغيير القطع بتقطع التشويش شوية، مفيش كام دقيقة، ممكن يوم 2 تمام. غالبا ممكن تكون القطعة عالية شويتين كمان، يعني تشغل جزء وجزء لأ. فهو الحل النهائي يعني يا ان انت تكمل على موضوع التشويش ده كده وخلاص، لا اما انت بقى ستك تبدأ تنقل الطبق في مكان بعيد عن التشويش. والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.